الرحيم. السلام عليكم، صحة رمضانكم وصحة رمضان الأمة المسلمة، إن شاء الله يجوز علينا بالصحة والهنا. كما قلت لي على préparation رانا نديرو فيها، الله غالب، dommage، نتأسفوا. تمنينا احنا باش نكملوا ال championnat تاعنا في قبل ما يلحق علينا رمضان. الله غالب، هذه هي كرة القدم. ان شاء الله كما يقول لك رانا نحضروا بكل جدية المقابلة اللي جاية مع نصر حسين داي. كما يقول لك التدريبات راهي تجري على احسن ما يرام، رانا نحضروا بكل جديه. ان شاء الله كما يقول لك نروح النصريه باش نديروا نتيجة ايجابيه، ان شاء الله نكملوا الموسم ان شاء الله بقوة ان شاء الله. c'est vrai، حنا تمنينا باش نروحوا finale، dommage، هذه هي كما يقول لك لعبه كره القدم، فيها الرابح فيها الخاسر. نتاسفوا لها حنايا كلاعبين. انا واحد من الناس تمنيت باش نروح finale، اول خطره في حياتي نلعب finale، dommage. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله ولي ما ان شاء الله ما نروحوش finale. وش راح نقول لك، كما يقول لك هذه هي لعبه كره القدم. إيه c'est vrai، صح، راتينا راحوا لنا كما يقول لك les objectifs كامل. رانا كما يقول لك كملوا championnat، تسمى اخر match، dernier match، ان شاء الله نحضروه بكل جديه، ان شاء الله نطلعوا في البوديوم ان شاء الله. مازالوا quatre matchs نكملوهم، والعام الجاي يرحمها ربي ان شاء الله. Bon.